السلام عليكم اخوتي، لاباس عليكم؟ نتوما على خير؟ ايوا الحال عندنا شوية تصبت الشتاء، ولكن دابا وقفات، ما بقاش تصب. ايوا الجو ما بيش، قلنا نتمشاو شوية، واخا نتوما دابا راه تحرك عندنا شوية البرد، ولكن ماشي بزاف، ماشي كيما عارفين في هذا الوقت كانوا الثلوجات يعني كان البرد والثلج في هذا الوقت هذا، كلشي تغير. سبحانك يا جليل سبحانك. تنهدي لكم هذا المنظر الجميل، voilà، فيه واخا الانسان تيكون معاه مشغول واخا وحدانا، ولكن ما عرفتي شحال ما بقيت جيت هنا واحدة حدايا، يعني ما كملش حتى 5 minutes à pied. واش غنديروا؟ لا اله الا الله، كنكونوا مشغولين شوية ايوا ça va، نتوما على خير؟ والله العظيم يعني تتشوف شي حوايج تيوقعوا، الله يلطف وصافي. وتنتمنى الخير لكل انسان، وتنقول يا ربي تسمح لينا. voilà، و بغيت نوريكم واحد الشجيره تبارك الله كي دايرة بهذا بالزيتون، عرفتي؟ سبحانك يا جليل. هادو كاع ديال les fruits، هادو كلهم، هادو بختك هاد الطويلة هادي، لا حتى لهي تيكون شجر ديال les fruits، ديال الكرمون، ديال اللوز. هادي ديال الكرمون، شوف تبارك الله باقا خضرا، حيت ما جاش البرد بزاف. موالف تيجي البرد تيحيد هادشي كله، تينزلو. سبحانك. شوفوا غادي نوريكم واحد الشجيره تبارك الله، يا صغيوره، واش نازل عليها من الزيتون، عرفتي؟ متقله ودقتو سبحان الله العظيم غزال حلو، يعني هداك الشيء ديال بصح، ماشي ديال هذا ديال بلعاني. شو الناس ها هو، عرفتي كي دايرة متقله بالزيتون كحل، عرفتي؟ كل عريش تبارك الله فيها، ها انت شوف كل عرش نازل فيه على مدى. هي محطوطة هنايا، ماشي محطوطة يعني في الطبيعة تجي زوينه. شو تبارك الله هادي راه عرفتي شحال تحيد، ما عرفتش شحال عامره، سبحانك يا جليل. هذا وهذا romarin، ما عرفتش واش شفتو قبيلة romarin. ها oui، ها هو هنايا، ما لقيتش النعناع، اما فات نجي تناخذ شوية النعناع حتى ما كاينش. ها هو romarin، شو تبارك الله شحال نايض، ولكن النعناع ما كاينش، ما كاينش النعناع، c'est dommage. Peut-être, mais attends, mais là-bas c'est privé, on peut pas le descendre en bas, mais bon. راه الناس يديروا ال vélo. هيا وقيله هذا كاين ماشي atypique، ها ما عرفت اختي، هذا ما عرفتوش وداير بحال. المهم خليكم، هذه قهوة ديال le coin، ماشي قهوه، restaurant، ولكن دابا شادينا. يلا السلام عليكم.